السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد في وصفة جديدة. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم هاد القريشلات الحلوين ولا هاد الفقيقسات الصغيورين، كيجيو رائعين في المذاق وحتى في الشكل كما كتشوفوا معايا كيجيو روعة. من عجينة وحدة غادي نحضروا 3 ديال الاشكال واقتصاديين، واللي كيهمو الامر وباغي يجرب هاد الوصفه يخلي مع الفيديو حتى الاخير وما تمشيو فين. وغادي ندوزو للمقادير كما كتشوفوا معايا. الشكل ديالهم كيجي رائع، كيجيو مختلفين في الشكل وحتى في المذاقات. غادي نضيفوا لهم اضافات غيجيو مختلفين حتى في المذاق. كنتمنى هاد الفيديو يلاقي الاستحسان ديالكم وتجربوا الوصفه وتردوا عليا الخبر في التعاليق ديالكم. ودابا غادي ندوزو مباشره للمقادير. باش نحضروا القريشلات ديالنا غادي نحتاجو 100 غرام ديال سكر ثقيل ولا كاس عنبه، 2 بيضات، ملحه، 150 غرام ديال الزبده نباتيه ولا حيوانيه، نص كيلو ديال الدقيق، خماره 8 غرام، واحد فاني. والاضافات غادي نحتاجو الكاكاو واحد الساشي ولا معلقه كبيره، والزبيب مقطع صغير مرطب في الماء، واللوز مطحون ولا مهرمش، وسكر سنيده غليظه. غادي ندوزو للتحضير. غادي ناخدو قصريه ولا شي اناء. غادي نضيفو اول حاجه الزبده، غادي نخلطوها مزيان مع السكر حتى نحصلوا على كريمه. غادي نخلطوهم مزيان. من الافضل ان الزبده نكونوا خرجناها من قبل الثلاجه بحراره المطبخ باش تجينا سهله في الخدمه. غادي نخلطوهم مزيان. من بعد غادي نضيفو البيض. بعد ما خلطنا الزبده مع السكر الثقيل خلطناه مزيان حتى حصلنا على عجين بحال البوماط، باش نضمنوا ان الزبده ما تبقاش لينا لشكل التكتلات. دابا غادي نضيفو البيض. غادي نضيف البيضه الاولى، من بعد غادي نضيف الثانيه وغادي نخلط. غادي نبدا نضيف الدقيق شويه بشويه. بعد ما ضفنا البيض كما كتشوفوا معايا كنخلطوا الخليط ديالنا مزيان حتى تذوب لينا الزبده مع البيض، نحصلوا على خليط متجانس على هذا الشكل. دابا غادي نضيف 2 معالق صغيره من الخميره الكيماويه. ما نكتروش الخميره بزاف باش ما تجيناش القريشلات ديالنا يخسر ليهم الشكل ديالهم ولا ديفورما. وغادي نضيفو الساشي ديال الفاني. غادي نخلطهم. من بعد غادي نضيف الدقيق تدريجيا. ما غاديش نكمل كاع هاد الكميه ديال الدقيق لان كيختلف النوعيه ديال الدقيق وحتى الحجم ديال البيض كيلعب دور، يعني انك خصك ضروري تضيفي الدقيق تدريجيا. وغادي نخلطو غير اطراف الاصابع. في الاخير غادي نحصلوا على عجينه كتشبه العجينه ديال الصابلي. نحاولوا ما ندلكوهاش مزيان، غير نجمعوها وصافي. كما كتشوفوا معايا انا كندخل الدقيق في الخليط. كنبدا نضيف شويه بشويه الدقيق
غادي نجمع العجين، غادي نشوفو بقية المراحل. كما كتشوفوا الخليط ديالنا ما خداش ليا بزاف ديال الدقيق، لان عندي البيض شويه صغير. كنجمعوه وغادي ندوزو نقسموه مباشره بلا ما نخليوه يرتاح. بعد ما جمعنا العجين كما كتشوفوا معايا، دابا غادي نقسموه 3 ديال الاجزاء. الجزء الاول غادي نضيف ليه الزبيب مقطع صغير، نحاولوا ندخلوه مزيان. حاولوا انكم تقطعوا الزبيب صغير وترطبوه باش ما يخرجش لكم من بعد في العجين ويجيكم صعيب في التقطع. بعد ما دخلنا الزبيب في العجين، دابا غادي نديرو في بلاستيك غذائي وغادي نخليوه جانبا، وغادي ندوزو للجزء الثاني. هذا الجزء بان ليا كبير عليهم شويه، هو اللي غادي نضيف ليه الكاكاو. غادي نقسمو على جوج حتى هو. الجزء الاول غادي نضيف ليه الساشي ديال الكاكاو، غادي ندخلوه مزيان، نحاولوا ندخلو مزيان باش يجينا اللون منسجم وما يبقاش فيه البيض باين. غادي ندخلو فيه مزيان وغادي نغسل يدي من الكاكاو، وغادي نتلاقاو من بعد باش نشوفو بقية الاجزاء اش غادي نضيفو ليهم. بعد ما جمعته غادي نضيف ليه بلاستيك الغذائي وغادي نخليه جانبا. اما الجزء الثاني غادي نخليه كما هو، ما غاديش نضيف ليه شي اضافات. ودابا غادي ندوز الجزء الثالث اللي غادي نضيف ليه اللوز مطحون. نتوما كلكم تضيفوا مهرمش رقيق، انا فضلت باش نطحنو باش ما يجينيش صعيب في التقطاع من بعد. نتوما يمكن لكم ديروا اللي يعجبكم سواء مطحون ولا مهرمش. من بعد ما دخلنا ليه اللوز في العجين، دابا غادي نديرو في بلاستيك غذائي وغادي نخليوه جانبا، وغادي نبداو بالعجينه الاولى اللي وجدنا اللي درنا فيها الزبيب. غادي ناخدو العجين، غادي نقسموها وغادي نحربلوها حرابل شويه صغار، يكونوا شويه متوسطين في السمك. وغادي نبداو نحربلو ونبداو نضيفو السكر سنيده غليظه. من الافضل انها تكون غليظه باش تبقى باينه وما تذوبش لينا من بعد الا دخلناها للفران، وحتى الشكل ديالها كيجي جميل في الاخير. نحاولوا ما نكتروش باش وما ندخلوهاش في العجين بزاف باش ما تجيناش شويه حلوه بزاف. ونقسموا الحرابل ديالنا طول يكون شويه متوسط حتى صغير باش بعد ما يجمدوا الا بغينا نقطعوهم ما يجيوناش دايبين يمحنونا في التقطاع. بعد ما كنحربلو كاع كميه العجين غادي ندخلو من المجمد في انتظار نكملو بقيه التشطيب. بعد ما حربنا العجين كما كتشوفوا معايا، دابا غادي نستفوها في التبصيل ولا في شي بلاطو اللي كيدخل المجمد.
وغادي نخليهم يجمدوا. دابا غادي ندوزو للشكل الثاني. كما خدمنا الشكل الاول غادي نخدمو الشكل الثاني، غير بدل ما نديرو سكر سنيدة غادي نضيفو اللوز مطحون. غادي نحربل بنفس الطريقة وغادي نبدا نضيف اللوز شوية بشوية باش نحصلو على مذاق وشكل مختلف على الاولاني. غادي نحربلو مزيان وندخلو عليه اللوز. كما كتشوفوا معايا العجين ديالنا دغيا كتخدم، كتشدش لينا الوقت، واخا يبانوا لكم مراحل شويه كتار ولكن ما كيشدش بزاف ديال الوقت وكيعطي نتيجه رائعه. واللي بغى يضاعف الكميه يمكن لي يضاعف المقادير. انا هنا عطيتكم مقادير شويه قلال باش غير تعرفوا الطريقه، ويمكن لكم تضاعفوا المقادير باش تحصلوا على كميه ديال القراشل شويه كتار. غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نكمل العجين ديالي باش ندوز الشكل الثالث. كما كتشوفوا معايا بسهوله وبسرعه كيتحربلوا لينا القراشل ديالنا، ما كيكونوش مهويين من الداخل، كيجيو رائعين شكلا ومذاقا. كنصحكم تجربوهم، كيجيو رائعين. بعد ما حربلت العجين الثاني دخلته المجمد، دابا غادي ندوز للشكل الثالث. غادي نطلق العجينه ديالي بين جوج بلاستيكات، غادي نطلقها مزيان تتجيني رقيقه. غادي نبدا بالعجين الابيض. من بعد ما كنطلقوه على هذا الشكل نحاولوا نجيبو الشكل ديالو شكل مربع ولا مستطيل، وغادي نخليه جانبا. وغادي نطلقوا العجين ديال الكاكاو بنفس الطريقه. من بعد غادي نجمعوهم بجوج، غادي نوضعوا واحد على الاخر. كما قلت لكم غادي نحاول نجيبو شكل مستطيل باش يجيوني العجين الابيض والاسود منطبقين، ما يبقاوش ليا دوك الجوانب في لون واحد. بعد ما نطلقو غادي نوضعو جانبا، غادي نطلق العجين الثاني باش نجمعهم بجوج. من بعد غادي نطلقهم دقه واحده باش يتلصقوا ليا العجين. بعد ما طلقنا العجين الاول والثاني كما شفتوا معايا من قبل، دابا غادي نوضع العجين الاول على الثاني وغادي نطلقهم باش يتلاصقوا لينا وما يتحلوش. من بعد غادي نبدا نحربل على هذا الشكل. نستعلم بالبلاستيك لان غادي يعاوننا. من بعد غادي نوصلوا السمك يكون شويه متوسط، غادي نقطعه بكل سهوله. نحاولوا نجمعوا ليها الاطراف باش ما تحلش الا دخلت للفران. كما كتشوفوا معايا ضروري نسدوا ليها الجوانب. غادي نحربلو واحد شويه ومن بعد غادي نخليوها جانبا حتى ندخلوها للمجمد. كما كتشوفوا معايا الخدمه
فيهم راه سهلة، ما كتحتاج شي تقنية، كتبغي شوية ديال الخطر، ولكن النتيجة كتكون رائعة وكتستحق التجربة. غادي نستمر بهذه الطريقة حتى نكمل العجين، وغادي ندخلو المجمد، وغادي ندوزو باش نشوفو الطريقة ديال التقطاع باش ندخلوهم الفران يطيبو. غادي نحاولو نجيبوهم في نفس السمك كاملين باش يجي الشكل ديالهم متناسق ويجيوني في حجم واحد. بعد ما غادي نقطعهم، ملي غادي نساليو غادي ندخلهم المجمد وغادي ندوزو باش نقطعهم. بعد ما سالينا العجين كامل التحربيل دخلناه المجمد، دابا غادي ندوزو للتقطاع. غادي نبداو بالعجين الاولاني اللي وضعنا في المجمد، غادي نخرجو كميه قليله، غادي نبداو بالتقطاع ديالو، غادي نقطعو على شكل مائل. انا بغيت هذا الشكل يجيني شويه كبير، داكشي علاش قطعته مائل بحال هكا. وغادي نستفوه في اللاطه اللي غادي ندهنوها بالزيت ولا نفرشوا ليها ورق المطبخ على هذا الشكل. غير كاحتياط غادي ندهنوا اللاطه لان القراشل ديالنا فيهم الزبده ما غاديش يلصقوا، وغادي نستفوهم وغادي نخليو شويه ديال المسافه بيناتهم لانه باقي غادي يضعف الحجم ديالهم اللي غيدخلوا الفران. كما كتشوفوا راه كيتقطعوا بسهوله باستثناء ان داك الزبيب مره يلصق. غادي نستمر حتى نكمل هاد العجين، وغادي نشوف الشكل الثاني كيفاش غادي نقطع. الشكل الثاني غادي نقطعوه هذه دوائر كما كتشوفوا معايا، كيتقطع بسهوله. الا كان جامد ما تخافوش، راه ما كيخسرش ليه الشكل ديالو ولا كيديفورما، كيتقطع بسرعه. من بعد كنستفوه حتى هو في اللاطه، وضروري نخليو المسافه بيناتهم باش ما يجيكمش من بعد ملاصقين. بخصوص الشكل الثالث حتى هو غادي نقطعوه عادي دوائر، حتى هو كيتقطع بسهوله كما كتشوفوا معاه. الشكل ديالهم كيجي رائع. حتى هما غادي نستفهم في اللاطه باش ندخلهم الفران كيكونش سخون من قبل. غادي ندخلوهم على حراره تكون شويه متوسطه حتى ضعيفه باش يتحمروا لينا من التحت، من بعد نشعلوا عليهم الفوق.
كما كتشوفوا يمكن لكم تجمعوا الحرابل وتقطعوا دقه واحده، كيتقطعوا بسهوله وما كيخسرش ليهم الشكل ديالهم باش تربحوا الوقت وتساليهم دغيا. الشكل ديالهم ما كيخسرش، كيجيو رائعين وسهلين في الخدمه. القراشل ديالنا بعد ما كنخرجوا من الفران كيجيو على هذا الشكل، كيجيو صراحه رائعين. انا بعدا عجبوني مزيان كما كيقولوا شكر راسو، ولكن صدقوني بانكم غادي تجربوهم وغادي يعجبوكم وغادي تستغناو على هذه الوصفه. كما كتشوفوا معايا كيجيو هشاش من الداخل ومقرمشين من برا، يحمروا لك وجهك قدام حبابك، وحتى الوليدات الصغار كيعجبوهم بزاف بداك التنوع اللي فيهم ديال المكونات. وصدقوني جربوهم وغادي يعجبوكم مزيان. هما ما كياخذوش بزاف ديال الوقت، واخا يبانوا لكم مراحل بزاف، ولكن في الواقع ما كياخذوش بزاف ديال الوقت. الا شفتيهم ما تقولش بانهم تصاوبوا من عجينه وحده. وإلا عجبكم الفيديو ديروا لي بارطاجي مع الاصدقاء ديالكم والمعارف ديالكم باش تكبر القناه وتعم الفائده. واللي باقي ما اشتركش معنا يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد ديالي. كنوعدكم باش نوجد معكم فيديو على قريشلات المالحين باشكال ومذاقات مختلفه، كيوجدوا دقه واحده وبلا كثرت مكونات، وما كياخذوش بزاف ديال الوقت. وكما كتشوفوا معايا القريشلات ديالنا الحلوين كيجيو هشاش بزاف ومقرمشين. وجربوهم وغادي يعجبوكم، وخليتكم على خير حتى الفيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.